سنة 1520 وصل السلطان سليمان للعرش، شاب عنده طموح كبير جدا. أول ما مسك الحكم كان عارف إن هو قدامه تحدي كبير، وهو إنه يحول الدولة العثمانية لقوة عظمى في أوروبا. السلطان سليمان فتح بلغراد وبعد كده حاصر فيينا، وده خلى أوروبا كلها في رعب. وفي الشرق دخل بغداد وسيطر على الخليج العربي. السلطان سليمان ما كانش مجرد قائد حروب، لا ده كمان كان مصلح. عمل قوانين جديدة علشان يصلح بين الناس، وعشان كده اتسمى بالقانون. فترة حكم سليمان القانوني كانت العصر الذهبي للدولة العثمانية. توسعت الدولة وبقت واحدة من أقوى إمبراطوريات العالم، وده خلى السلطان سليمان القانوني مش مجرد سلطان، ده كان صانع تاريخ.